السلام عليكم، بخير. نتمنى ان هذا الفيديو يوصلكم بالصحة وعلى خير. هذا الفيديو بغيت نهضر على واحد الموضوع، ماشي vlog، rien du tout. بغيت نهضر على اشنو خصني الى جيت لفرنسا، شنو هما الوراق، شنو غادي ندير. غنهضر عن حكم تجربتي انا ماشي، وعن تاني عن تجربه الناس اللي كنعرفهم، ولكن في هذا الموضوع ديال اليوم نهضر على تجربتي ديالي انا، ما عاودها ليا حتى شي واحد. اشنو خصني ندير الى جيت لفرنسا؟ انا كنهضر على انسان جا وناوي يبقى، جا visa touriste. ما كنهضرش على regroupement familial حيت هذيك autre chose، هذيك procédure ديالها بوحدها. كنهضر على انسان جا visa touriste عبر يعني جيتي لفرنسا direct، ou bien جيتي contrat من ديال اسبانيا ديال الفريز ولا ديال الفلاحة وديال اي حاجة ودخلتي لفرنسا. اشنو غادي ندير؟ اول حاجه هو ان ال billet باش دخلتي لفرنسا، هذاك هو la preuve الاولاني. الا جيتي visa touriste غيكون عندك ال passeport، passeport فيه الطبعة ديال la douane، هذه مزيانه. الا جيتي عبر فرنسا، عبر اسبانيا، عفوا، عبر اسبانيا، عبر ايطاليا، المانيا، كنت كنعرف بزاف، كنت surtout كنت كنعرف شي صحاباتي كانوا جاو بال contrat ديال الفريز من اسبانيا، après جاو حرقوا وجاو هنايا، ولكن من بغاو يدفعوا لوراقهم ما قالوا لهم عطونا les preuves باش دخلتوا هنايا لفرنسا، ما عندهمش. يعني اول حاجة les preuves قبل باش دخلتي هنايا لفرنسا، كما قلت لكم، soit ال passeport فيه الفيزا ديال فرنسا، soit ال billet ديال ال train، ديال ال car، ديال اي حاجه. يعني حاولوا هذه تكون عندكم. ثاني حاجة هو ان الواحد من يدخل هنايا يمشي يدوز عند طبيب généraliste. هنايا تقريبا كتكون des 20 اورو، 20 اورو، يعني واحد 200 درهم. كتمشي كدوز généraliste هنايا، ما دايرش بحال ديال المغرب، بحال يعني كيكون عنده الراديو. هنايا généraliste طبيب عادي، كتمشي تقول ليه دارني راسي، دارني هذيك، كيعطيوك واحد ديك l'ordonnance. ديك l'ordonnance كتخزنها عندك، هذيك كتعني بانك كاين هنا في فرنسا. ثاني حاجه، ثالث حاجه هي تكون عندك l'hébergement، يعني شهادة السكنه. الا كنتي جاي عند خوك، اختك، المهم شي حد من la famille، وكنتي متاكد، بالنسبة ليا عن تجربه، يعني كنتي متاكد بان غتبقى مده طويلة تما، فضروري خص يدير لك شهادة السكنه، un hébergement، وكي ديك الورقة كتكون عندك. او كتمشي، كاينين des associations هنايا، كتمشي وكدير عندهم hébergement. هذيك الا كنتو في باري، بحال مثلا انا كنت درتها، كتكون في l'arrondissement 19، 19، كاينه في Auch، كاينه تما. الا بغيتو العنوان، الا شي حد زعما شاف الفيديو وكان intéressé، نعطيه العنوان ديالها. كاينه في Auch، je pense métro la ligne 5 ولا 4. كتمشيو تما، كل عام كيعطيكم une attestation، وديك l'attestation غتستعملوها في شحال من حاجه، منها livret A، compte d'épargne. يعني ضروري غتخصكم انكم تخدموا compte bancaire. المهم بالنسبة l'hébergement، ف l'hébergement كاين des associations، soit كاين تاني كاينه حتى في la Croix-Rouge، حتى هي je pense كيديرو، كاين بزاف. يعني ضروري الا كنتم متاكدين بانكم غتكونوا عند شي واحد من la famille، ولكن انا بالنسبة ليا كنفضل بانكم ديروا une association. هذيك كتبقى عندكم ديما، حتى من كتكونوا تدفعوا شي حاجه، خدمه، ولا كتسناو شي courrier، ديما كتعطيهم l'adresse ديالك، ومرة في الشهر كتمشي تضرب طليله تما الا كانت عندكم شي lettre جات. ثالث حاجه، كما قلت لكم، ديك l'hébergement غادي تستعملوها انكم تحلوا compte d'épargne، كما كنقولوا حنا في المغرب دفتر التوفير، حيت بالنسبة للانسان ما عندوش ال résidence هنا في فرنسا ما عندوش الحق انه يخدم compte courant، يعني تكون عندك la carte باش تكوموندي. من بعد ال compte d'épargne انكم خصكم ديروا تقلبوا على خدمه. هذه هي اهم حاجه، انكم تقلبوا على خدمه. في الاول ضروري كتخدموا عند les particuliers، يعني تيكون داكشي غير في ال noir، ولكن ديما حاولوا انكم تقلبوا على شي contrat. Surtout دابا ولا ال régularisation ديال الوراق ولات بالخدمه، يعني ما غيبقاش ضروري ان ال patron هو اللي يعطيك ال Cerfa والوراق، non. ومن بعد غادي وثاني اهم حاجة هي déclaration des impôts. مثلا واحد دخل، نقولوا دخلتو هذا العام، مثلا دخلتو هاد، كلنا عارفين بان مثلا ال déclaration ديال 2023 هي كتعني تديكلاري شي حاجات ديال les revenus ديال 2022. يعني دخلتي نتايا في 2022، هاد العام عندك الحق، مثلا نقولوا اللي جا العام الفايت في 2022، هاد العام عندك الحق انك تدخل، انك ديكلاري les impôts ديال. تقول لي واه انا ما عنديش الوراق، اياه دوزي ديكلاري les revenus ديالك. كيفاش غادي ديروا؟ غادي تمشيو كما قلت لكم تابع فين عندكم l'hébergement، فين عندكم l'adresse، مثلا تابعه لديك l'association او hébergement الا عندك اختك ولا باك ولا موك، المهم اللي كان فين كاين نتايا ساكن، فين تابع ليك شهادة السكنة ديالك. كتمشي les impôts كتقول لهم غنديكلاري اول مره. كتحتاج كتعطيك واحد la fiche كتعمرها، وكتحتاج juste ال passeport ديالك خص يكون valide، يعني يكون مازال عنده الصلاحية ديالو. ثاني حاجة خص تدي لهم l'hébergement ديالك، يعني شهادة السكنه. ثالث حاجة كيخصكم un compte bancaire. تما فاش قلت لكم، يعني انا راه من عطيت لكم الامور الاساسية اللي خصكم عطيتها لكم بالترتيب. ال compte هذاك نيت ال compte، le RIB ديال ال compte d'épargne غادي تحتاجوه وصافي. كتولي تجيكم كل عام كيوليو يصيفطوا لكم l'adresse ديالكم. واهم حاجة في هادشي كلشي انكم تشريو واحد الكتيب، دوك اللي فيهم دوك البلاستيكات، وبقى اي حاجه، اي ورقه، اي حاجة عندكم كتحطوها تما، حيت بعض الخطرات غادي تقول بلاتي نمشي هنايا، بلاتي نخزنها هنايا. لا، ديروا، حيت هذاك مصير حياتك، ماشي غادي تضيع. انت جيتي ديسيديتي انك تبقى هنايا، قررتي انك تبقى في فرنسا، يعني خصك دير داكشي بنظام من النهار الاول، ماشي الواحد يبقى غير يخربق. اي ورقة جات les impôts غادي تحطها في les impôts، جات ورقة ديال fiche de paie خدمتي بالوراق غادي تهزها، غتخدمها، غتحطها في بلاصتها. hébergement ديال هذا العام، العام اللي من بعد، العام اللي من بعد، شي حاجة ديال الطبيب حتى هي تحط. ثالث حاجه، الحاجة الاخرى اللي خصني نقولها هي انك غادي تدفع من كدوز 3 شهور هنايا في فرنسا، عندك الحق انك تدفع l'AME. l'AME هي l'aide médicale obligatoire، بحال الرميد ديال المغرب اللي عندنا. كتمشي la sécurité sociale اللي انت تابع ليها، اللي تابعه l'adresse ديالك، كتمشي ليها كتقول لهم غادي ندفع l'AME. كيعطوك واحد الورقه، واحد la fiche. الا بغيتو سميتو نمشي la sécurité sociale نجيبها لكم ونوريكم كيفاش كتعمروها. كيعطوك واحد la fiche، واحد الورقة كيكونوا فيها تصاورات، كدير فيها جوج تصاور ديالك. الا واحد عنده وليداتو كيدير تا ديال وليداتو، الا هو بوحدو كيدير دير تعمر انت وحدك، وكيكونوا فيها les revenus ديالك. وبهذا الشيء كنكمل لكم هذا الفيديو ديال هذا النهار. نتمنى الى شي حد intéressé يكتب ليا وانا نبقى ندير فيديوهات على هاد الامور. كما قلت لكم انا كنهضر عن تجربه وعن تجربه الناس اللي قراب ليا وعن تجربتي انا شخصيا درت نهار جيت هنا لفرنسا. نتمنى لكم كل خير، الى اللقاء.